مسبوق في تاريخ كرة القدم الوطنية، واحد من كبار صناع هذا الرجل وليد الركراكي، ما يمكن لنا إلا نكونوا سعداء، ما يمكن لنا إلا نكونوا فخورين، ما يمكن لنا إلا نكونوا نهزوكم تاج فوق رؤوسنا اليوم السي وليد. ايوا شوف اللعابه، برافو عليهم. ملي كتشوف الدراري هادو كيفاش كيتقاتلوا، اسمع، ما يمكنش، بلاد غيتفركع. كنعرف المغرب بلاد ديال الكره. On a tout donné, on a été au bout, on a donné le maximum. هادشي اللي كيهمنا، كنفرحوا الشعب ديالنا والدراري كيستاهلوا. J'ai des hommes معايا, ils veulent faire plaisir au pays. مازال ما درنا والو، بحال يقول دابا il faut profiter, il faut penser au prochain match ان شاء الله. مازال هذيك النية كانت حاضرة كثير اليوم مع الفريق الوطني. والنية قلت لكم ماشي غير الهضرة. شوف، كنشوف الدراري كيشوفوا les réseaux sociaux، كيشوفوا الناس اللي ما فيهم شي حاجه، اللي خايبة في القلب ديالهم، مرة مرة ما كيبغوش الخير للناس. دابا بحال اللي جمعنا الشعب، ملي الشعب كيتجمع هيدا وكيعطي ال maximum، كتعطي النتيجه. نعنقك لا؟ بوسني بوسني، الله يحفظك. برافو برافو برافو. كان معنا وليد الركراكي. ياسين، هنيئا، الف مبروك. رغم الاحساس ديالو بالتعب بعد مباراة بطوليه كيحضر معنا الان. ياسين، كانت مباراة كبيره، تستاهلوا، كنتوا رجال اليوم، كتصنعوا التاريخ ماشي نفوسكم بل لكرة القدم الوطنيه. وكاين ماشي، الحمد لله، لحظة تاريخية. كنشكروا كاع الجماهير اللي جاو ساندونا، الجماهير اللي في المغرب ولا اللي في بلدان اخرى اللي كنحسوا بالتشجيع ديالهم، فهادشي دفعنا باش يعني نديروا مقابله بهذه الطريقه. اللاعبين يعني ما استسلموش في اي لحظه، لا من ناحية ديال التركيز لا من ناحية يعني physiquement. الماتش كان صعيب لان تقريبا اسبانيول كانت عندها الكره الماتش كامل، ولكن الحمد لله يعني تعاملنا، كنا ذكيين وتعاملنا مع الماتش مزيان والحمد لله. ياسين، اسمح لي نسولك، الاحساس ديالك بالدوخه بعد ملي سالا الماتش، واش la pression كانت كبيرة لهذه الدرجه؟ كما كتعرف، الواحد ديما كيكون la pression، الضغط، الواحد كيحاول يجيري وصافي، ما عندك ما دير. كنتمناو كما شتي يعني الناس جاو كثار، وكتكون واحد بالاخص ملي كتكون انت ولد المغرب والمحيط ديالك كامل هادي، كتكون متاثر بداك l'entourage. كاين الحمد لله، الواحد كيحاول يدخل الماتش ويتكونسونطرا، وكمال لله. شاطر. الله يحفظك، الله يحفظك خويا، شكرا. مساء كل خير. كان معنا اسد من اسود الاطلس ياسين بونو. راسنا عاليا. جواد، هنيئا، الف مبروك، احساس رائع رائع جدا، بلوغ دور ربع نهائي لكاس العالم. الحمد لله، انجاز تاريخي حققناه اليوم من بعد واحد الخدمة اللي خدمنا، ومن بعد واحد التعب اللي اشتغلنا عليه. كنبغي نهدي هذا الفوز هذا اول حاجة لسيدنا جلاله الملك اللي هو الداعم الاول والرياضي الاول عندنا. كنبغي نهدي لجميع الجماهير المغربية اللي ساندتنا صراحه. فبالنسبه لنا حنايا كاول حافز لنا هي الجماهير المغربيه. كنبغي نشكر على هاد المساندة. الحمد لله حققنا الكره العربيه، شرفنا الكره العربية وشرفنا الكره الافريقيه. الحمد لله، كنتمنى اننا نواصلوا في هذا النفس وفي هذا المنوال ان شاء الله باش نحاولوا اننا نمشيو بعيد. فالمنتخب المغربي ما بقاش هو المنتخب المغربي ديال شحال هذه، المنتخب المغربي اللي عنده لاعبين كيلعبوا في اعلى مستويات. فالحمد لله، كيف ما شفتي اليوم، كنا صراحة نخرجوا رابحين بلا ما نوصلوا للضربه الترجيحيه لولا سوء الحظ. فالحمد لله على كل حال، المهم هو التاهل. برافو جواد. شكرا. هنيئا. بارك الله الف فيك. مبروك وتسال كل خير اخي العزيز. نعود اليك هذه المرة مع يوسف نصيري. يوسف نصيري، لاعب اللي تقاتل، اللي ما عمرك ما سمعتي منه كلمة ديال العيب، لاعب اللي خدم على راسه، واليوم نجم من النجوم الكبار ليس فقط في كره القدم المغربية بل على المستوى العالمي. يوسف، احساس رائع وحنا اليوم في الدور الربع النهائي، الفضل كيرجع لكم ولتضحياتكم. الصراحة هذا الاحساس هذا ما كيتصورش. اول حاجة كنبغيو نشكروا الجماهير ديالنا اللي شجعتنا حتى لاخر دقيقه. كنشكروهم بزاف، لا هما لا الشعب ديالنا كامل اللي واقف معنا. اما حنا فاش كنشوفوا 40 مليون كتفرج فينا وكتسنانا، يعني خصنا ندخلوا لل terrain، خصنا نعطيو كل اللي في جهدنا باش نحققوا هذا التاهل هذا. والحمد لله فرحانين بالجمهور ديالنا اللي ما سكتش، كيف ما هما ما كيسكتوش وعياو معنا. حتى حنا خصنا نعطيو في ال terrain جهدنا كامل وكاملين نخرجوا شادين في رجلينا. وهذا الشيء اللي وقع، الا شتي الدراري راه كلشي خارج شاد في رجليه. ودابا اللي غيكون هو غنمشيو غادي نريكوبيريو مزيان باش نوجدوا الماتش الجاي ان شاء الله. يوسف، الدموع ديال الوالد ديالك في الماتش اللي فاتوا كيبينوا هذيك الحجم ديال التضحية ديال الوالدين، ما يمكنليش ندوز على هذه اللقطة غير هكاك يوسف. الصراحة راه الوالدين شي حاجة كثيرة عندنا، في راه شي حاجة اكثر من ماشي غير في القلب، راه شي حاجة اكثر. راه الوالدين هما كل شيء في الدنيا هذه. بالنسبة لي انا راه اي واحد كيشوف والديه حداه راه غيعطي الكبده ديالو، غيبغي يعطيها. اكيد، الف مبروك مرة اخرى، الف مبروك وديما راسكم الفوق اخويا العزيز. تحيه. Les quarts de finale de la Coupe du Monde, c'était pas évident aujourd'hui. Félicitations, mon ami. Non, merci déjà, c'est gentil. Non, on savait que ça allait être compliqué, que c'était une équipe, bah, voilà, qui allait avoir beaucoup de ballons, parce que c'est dans leur identité de jeu. Et on savait que, voilà, il fallait qu'on leur ferme bien les espaces à l'intérieur pour pas leur laisser de solutions à l'intérieur du jeu, parce que c'est là qu'ils sont très dangereux, qu'il fallait être patient, concentré. C'est ce qu'on a fait. On aurait pu peut-être à des moments être un peu plus tranchant sur certains contres. Mais bon, on va pas faire la fine bouche, الحمد لله. On gagne au penalty. Merci. La pression a été énorme aujourd'hui et merci Bounou encore une fois. Non, bien sûr, oui, il y avait de la pression, mais après, voilà, nous, on savait on rentrait dans ce match avec beaucoup de détermination. Voilà, c'est pas parce que voilà, ça y est, on s'était qualifié en huitième qu'on allait se prendre pour des autres. On a continué à jouer notre jeu. On est resté serein, on a respecté, resté avec beaucoup d'humilité. Et ça a payé au final. Donc, الحمد لله, on est très content. On a battu le record du Maroc. 1986. Voilà, إن شاء الله, maintenant, j'espère qu'on va faire mieux et qu'on va battre celui de l'Afrique. مبروك خويا، مبروك. بارك الله فيك، بارك الله. كان معنا رومان سايس عميد الفريق الوطني. على النبي. اول شيء بدي ابارك هالفوز هذا لكل الوطن العربي، وانا يكفيني بس اني اشوف العرب كلهم مبسوطين وفرحانين، هذه بس تكفاني. والحمد لله لربي اللي وفقنا، وهالشيء يعني فخر لنا كلنا، واتمنى التوفيق للمنتخب الوطني المغربي في المباراة الجايه، والحمد لله رب العالمين. شكرا شكرا. مبروك، فرحة عربية. فرحان جدا، انا مصري وفرحان بالمغرب، والف الف مبروك للمغرب والف مبروك لمصر والف مبروك لكل الدول العربيه، وربنا يكملها على خير. ليلة تاريخية. جدا، انا مبسوط جدا من كل قلبي والله، فرحان لكل المغاربة وفرحان لكل مصر وفرحان لكل الدول العربيه. فرحان اليوم. اكيد فرحان، هاي كاس العالم، هذا المفروض ما يكتب كاس FIFA World Cup، FIFA Arab Cup لازم، الحمد. أكيد فرحة كبيرة عربية مغربية اليوم. والله اول شيء شكرا للمنتخب المغربي لانه اهدى هذا الفوز لكل المغاربة وفرح كل العرب بصفة عامه، والحمد لله المسيرة لسه مستمرة وراح نواصل فرحه كاملين كعرب مش كمغاربه فقط. مبروك المغرب، مبروك العرب. الله يبارك فيك. هذا مونديال العرب، وقالها الشيخ تميم، مونديال العرب. انا من المملكة الاردنية الهاشميه. اول شيء بالمقام الاول بحيي قطر على هالتنظيم الرائع، وبصراحة هذا مونديال عائلي بامتياز. انا جاي انا واطفال صغار.